وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وبسم الله وبسم الله. راه غادي شوية نقولوا شي راه الجماعة غادي ندخلوا لشي كلمات ديال المعقول شوية، ومن بعد غادي نشدوا الاتجاه ديال الكلاب. وعطا الله ما يتقال. ولي شتي ساكت ولي شتي بدا تسجل وبدا تقيد في ضميرك، وراه انا ما قاريش والله سميتي واخا كتبان لي بتراكتور، والا نعرف سميتي الله يمسخني هيرنيس ما نعرفهاش، ولكن داكشي من الله تعالى. حمدنا وشكرنا. لي شتي ساكت ما تقول مالو ساكت وتضحك عليه، انت خينا مالو غمقرنز وصاب، انت بحرام بقيتي كتلقى في الصحاب بيدير الصحاب، هذاك راه هلكوه فلوسو صيفطو دار فيهم الخير وكلاو وشربوا. راه اللي دخل ضيف بنقولوا شي كلام تاع المعقول، من بعد غادي ندخلوا عطا الله الكلام. اللي دخل عنده شي ضيف للدار، اللي دخل عنده الضيف يدير ثلاثة، الا ما فعلمكش نوروهم لك في سبيل الله. وحنا ما حقرنا هاد الناس، كل واحد عنده خبره ويزيد النقاط. راه كاين اللي عنده الكلام ولكن خاصو ما ضابطش. هو الكلام راه بحال السيمه، كيخصك تخلطو وتقادو تجيبو للحيط لاصق، ماشي هضره مفشوته. اللي دخل عنده شي ضيف للدار، اللي دخل عنده شي ضيف للدار يدير ثلاثة الحوايج، ومول الدار تا هو محسوب عليه ثلاث حوايج. اشنا هما؟ دخلتي ضيف قل النظر وقبل على لي حضر، وإلا مشيتي ما تعاود خبر. ماشي كنا عند فلان دار شي خبز يابس، راك عصيتي بالله. إلا مشيتي قل النظر في دار الإنسان، دخلتي ضيف لدار الإنسان بحال داخل المسجد، واخا يكون الإنسان كافر، دخل ضيف راه دخلك المحل، ترمي قدمك ديال رجليك وقل النظر. ماشي هو ملي مع الكيسان وانت حادي السقف العود راه ديال الكاليتوس وتحسب في الخشب ولا حادي المراح، هذه خالته ولا إلا مشى الإنسان، نكملو نعاودو ثاني. إلا مشى الإنسان اللي عند السيد الضيف يقلل النظر ويقبل الحضار، وإلا مشى ما يعاود خبر. ماشي كنا عند فلان دار ومول الدار تا هو يدير ثلاثة الحوايج. هادي شنو هما؟ يعطيك ملي كدس شناهي؟ يعني كتخزن لوز أو السمن أو عسل كتحطو للضيف لأن مدوز ساعته غادي بحالو. يعطيك ملي كدس ويجمع معاك حتى تنعس ويمشي معاك حتى تنيس. مشي معاك بر مع الباب ويطول معاك شوية وجاك الخير اسيدي، والله الا تفكرتينا والحمد لله على هاد الزيارة زرتينا وكنشكروك. ماشي غير يدخل دير الباب الله يغفر لنا. وما بيتيش يجي عندك محشومه. وروعني وحش النجمة يا الخوشات نبالي، النجمة ديال الفجر، ماشي هذا غنى باي باي يا عمري ولا دابا تندم عليا. شو هاد الغنى تاع الاداب باي باي يا عمري، حنا بالله وجرا الغنى راه الكلمات كيدلوا على الفعل. واسمع هاد الشيخ اش قال؟ قال لك روعني وحش النجمة يا الخوشات نبالي، نبات في الحب الليلي خلقها ربي بولا شعله ما فيها دخان، نادت النجمة للرجال بالصوت العالي جاية في الحرب تشالي، بين نعمل العرس لخويا جي راكبها في قفتان وهو الفجر، من يعلم الفجر ما بقى غير الحليبان، ناضوا لها قومان في السميم والليالي. قال لك الوضو ما هو غالي، ها المودن كيقرح في القلوب واقف فوق الحيطان، الطاسه والشماج عندهم بلاني، والمقراش كيبكي صدا بالحموم صدا بالدخان، انا ناعسه جات الحيل جمالي بغيت نمشي في حالي، خليناك على خير سلم يا دار البهتان. كاين دروكا اللي يقول لصاحبو الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. ها هذه دارها ربي للعيب الدنيا، انا ربي خلق الدنيا للعيب، راه خلقها للصلاح. هذه ترقان، ها العسل، ها الروج، غادي ما عجبك تخدها، ها الجامع، ها السينما، ها الضحك، ها التسبيح، ها الكارطه، هذا في مادة السوق عامر وصافي. وراه بيفضى. قال لك الدنيا بحال السوق الا كان عامر، ملي كيعمر السوق كتجي الناس بكل فجوج، مول الدنيا قدا ونوار خروج، والمسكين بحالي وبحالك بقى بين القياطني روج. تلقى جار واهلا الحمد خير تيني واحد 2000. قالاش وراك جاري وطاح ليا البزيطيم وراني بين تقدى الوليدات والريال ما وديالاش هاد 2000 قالاش فغاسلفها ليا نجيبها لك، والله القسم ما عندي، والله القسم، والله القسم ما عندي. راه شتك بعتي واحد علي الصباح، انت العجل مشرقوني يا ادخل يا مع القياتن يا. لا لا اعطيني هاد الالف، اعطيني هاد 2000 غا تنبيع شي ملك راه مسند عليك. اين ملك هذا؟ داك اللي قريب ليا. وهنا شوف دوك اش كنقولوا، السلف تاع الله والاحسان ما عندوش، وحيد اللي قردك صباعك موجودة. اين ملك هذا؟ خاصك 2000 صافي، باش ما وقف خليه ليا. لا سيدي ولاش ما نعطيه انت هاكا سيدي، راك جاري عطاها الله نتصارفوا بها. وهنا فين قال هذا؟ انا ناعسه جات رحيل جمالي، بغيت نمشي في حالي، خليناك على خير سلمية دار البهتان. عاودي مربوط في السمر ومقابل اللوقات، طال الليل وطال، طال الليل وطال، والسهو النوم الداني، غربية وهواني، ان الدار كيعيط يا الراقد ها هي جات، نترقب انها لقيت الفجر سالاني، بقى نضوو في عياني، زعفت ولي دازت، زعفت ولي دازت قلبي منها سار شتات. النجمة ديال الفجر هذا زعفها ولا دازت النجمة ما صلاش، زعفتني دازت قلبي منها سار شتات، وما زهوى غير الدين يا اصحاب القراني، كل من خالق فاني، فكرها يا راسي صار الدنيا وتكافات. واللي جا كيعزي كيقول روح فلان توفات، ما كاينش اش كان عنده ولا اش كان عنده، ما عرفت هذا مات مات اش كان عنده؟ كانت عنده الروح راه ضالة، كانت عنده امانه راه مشات. بحال دروك الانسان قال لك السي كيقول الاخر تاع ربي ولادك السي العصا، العصا خارجه من الجنة اللي كلاها كيتهنى. بالفعل وبالفعل هي العصا راه خارجه من الجنة واللي كلاها كيرتاح. وين الدري عرف يضرب باش نعرفوا العصا خارجه من الجنة؟ باش واش كاين شي فقيه تاع الجمعة كيخطب العصا؟ ما خصش يدير هنا، تسحب كيعكز عليها، راه كاين اللي كيخليها في الارض تاينوض كاع باش تعرف راه ما كيوكيش عليها، اللي كيدير هاك. هو كيدير هنا راه كيوريك اش كاين لهيه. عباد الله يقول لك زعما كل حق حقاه. والله الله كاين دروك اللي تايعود يقطروا ليه، تايعود يقطروا ليه وكيموت. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بلات بلات وغنهضر ولا الموت بغيت نموت غنموت. قول اسيدي راه الموت هادي، قول راه السيد كسرتو الموت اسيدي الله يهديك. لا اله الا الله لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. لا بين نقولها كلمة دروك انا بغيت نموت ياك. غاداك الملك اللي كنت قال على دوك الناس اللي ديتو لي معدون وظلم ندوه ليهم راه ما دياليش، راه كنت غنعدي عليهم عطوهم ملكهم هذوك اليتامى. لا دوك عاش هاد الملف راه سبقك. اعطيهم فاش كنتي كتقول راه لفتها لتارودات وباعوا التسارح باش ركبوا، باعوا الفراش تاع اليتامى باش داو معاك، باش ركبوا لحقوا لك الاستئناف. دروك عليك تاع عييتي تا عرفتي مسافر، الا مرت نعرف ربي وإلا صحيت نعمل زلة مول العقل يولي بكري قبل لا دير الحملة ماشي ديال الواد، ديال قلة الضمير، ديال قلة العقل. مول العقل في الراحة بيصوب هادو درك يعطيه وقت، ومول العقل راه مسير دار، مول العقل راه مسير شركة قد هاد لوطيه الراجل قدك. ومخدم رجال قد الرموك. هو قصير عنده العقل، علاش خدمته الشركة؟ علاش؟ عنده ضمير. تلقاه هذا الوالد تدفع البرودة تدفع لك بس وراه ميساج الجماعة دابا. واي المعلم محمد واش المسالة على المسالة. وكاين اللي قداش ما رضى به هاد الحمير دابا طاقين امها. راه عقلو. ايه كاين اللي المراة، كاين اللي مرتو اللي وقفت هنا راسها وصلت الباش وهو قد هك وحاكم فيها، وإذا جا لقى دايرة شي طلي من الشرجم زعما كتبيني بان ما كاين رجل. التوب كنشري، الدار كذا، الصير كذا، وطيحي بيا ترديني انا زعما يلا الدار يلا دايرة قد هذا يلا الدار، ولابس واحد الصباط قبقو رقيق تاع الانجليز. وهي دير فيه كريح صافي يعني غادية. هذا الله خلينا مالو هذا راه معلم، هذا راه معلم. وكاين اللي قداش هاك ما فيه مرض. الى هاك دير اعطيني غا الطابله جو عندي الضيافين وما عندي ما نعطيك ودي صوير. انا ديك الطابله نتخاصم انا وتام وانت يا قاعد عندنا. وهاد الراجل اللي ما تلقاه مسير القضية. وكاين دروك اللي كيدير واحد الغلط، اش كيقولوا؟ واسيدي فلان عنده الزهر، قال لي مالو؟ تزوج مرا بدارها، بطونوبيلتها، بدارها، بمالها، ما دار والو. انا غا حسب فكرتي ما دار وتقول تزوج مرا بدارها، وإلا دارت فيك الدور فيك كلشي ديالها. شوف الصاك اللي جبتي في النهار الاول راه في معلق، الضرة في سميتي والضرة في شغلي. شوف الدروج اللي غتحك على دوكا ما زعما نخصك على واش بيت خصك تعبر بيك الفطريات. الراجل كيبني الدار ويجيب المرأة، والراجل يفرش ويجيب المرأة، ماشي المرأة دير وهي تجيبك. راه كتسمى غير قيم زوزة طابو. وراه كاين اللي كيدي الطعام للجامع بيحيي الذنوب تاع بكري، كيدي الطعام للجامع وما عنده غرام تاع لاجر، هو غادي به الجامع في سبيل الله، وين فعلو هذاك الشيء اللي غادي يقول ما عنده غرام تاع لاجر، غادي به وين يقول غا بوحدو. وهو سمعنا سيدي في واحد الحديث قال لك كل حبابة الحسنة ويني لمن. وقال لك السيدة دابا هادشي راه في سبيل الله ويني، وراه دوكا كاين اللي عنده ويجي ياكل معاهم. واش غادي به لله الله يجعل ياكل معاهم التاجر تاع البلاد، غادي به في سبيل الله ياكل معاهم التاجر تاع البلاد، يحطوا لي وين غسهم. بسم الله زيدوا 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 هذاك المعوق خليكم زيدوا يلا كولوا كولوا خيزوا راس 70 ريال كولوا. خلص هذاك اللي في ديك الحمى شريك جاياك. خلص يا ودير انت خايف على الماكياج شيخ هذا امك ما تنغصهمش. كاين اللي كيصيفط الطعام غير مع الناس، غادي يجي للجامع السيد اييه دي معاك هاد البركة للمساكين، تاني جابها ما تعرفوا كاع. كاين اللي كيصلي في الجامع وتيصلي مع الناس لابس جريبه كاع مشي يرقاو تحقروا، وكيخرج من الجامع كيعبر الجامع بالخطوات، كيعبروا بالخطوات شحال اش من متر وتاع التسريع غادي يجيب ويمشي في حاله. نهار اخر صباح مفرش، وإلا جابوها خنشه فرشه يقولها للناس انا اذا تاكل الله سبيل الله وهذاك الشيء ما هنا ما نوينا والو كلها يخلصوا بعلو. بسم الله الرحمن الرحيم. اسكت. ارى لي الناس دازوا بكري، واحد الزمان داز، واحد الزمان داز بكري. الله يرحم والي ويرحم جميع الاسلام، قولوا بيه امين. الله يرحم الاسلام خوتنا اللي ماتوا، وفتح الناس اللي في السبيطارات الله يعفو عليهم، الله يقعد موسات، الله يجعل الاسلام يعفو عليهم الله، ويصوموا معنا رمضان ان شاء الله، هذا الشهر الكريم ديال الله تعالى. والناس اللي في السجن الله يطلق سراحهم، والله يردهم لطريق الله. خوك المسلم ديما بالخير ويدبر راسو، واللي يعرف الدنيا كي دايرة ما يفرح لهاش. عندك حسب قال لك الدنيا الا بات تزوج راجلها موجود، والا بات طلق ما كدير شهود. شحال من واحد راه اللي دوز شي مال كثير، راه اللي دوز شي مال كثير وطبو كيتلا عنده واحد العقل ما كاينش عند شي واحد. وجمع معانا ما تلعب ليا بنادم، انا ما كنقصد حتى واحد، هذاك نيت نوض دبر معاه. السما قلنا تبارك الله ما تصمش، طلع شوف لي عوج لك lanterne الفوق راه دار لك. راه اللي دوز شي مال، اسمعاه، اللي دوز شي مال كثير راه كيت وطبو راه كيتلع عنده واحد العقل مرجان، وإني ما ما يدير به، كيولي هو يوري الناس اش يديروا، وكيتلع عنده واحد السبسي طويل سبسي ويتلع يوري الناس، والانسان ما يضرب تيقرب وما يغرس تيجرب وما يرافق تيجرب، والإنسان تتحرقوا له قيدة، والإنسان ومالك انت ضربتي ما قربتي، ومالك غرستي ما زربتي. تا ولا كيدوز مع صحابو كيوريهم شي قهوة خلاها باه ويني باعها هو. شتي هاد القهوة كان خلاها المرحوم الله يرحمه، وبعتها انا ديك الساعة ب 700 قداش. ها هي دوك عاطيني في الساروت 50 مليون اللي ما هوش بها. وباك ما صبرتي. واش الدلاحه ملي كتجيبها عرفتيها طيبة ولا خضرا؟ ما عرفتيها. او تلان تفور مع العيالات. دروك هاد الدلاحه ما يطلعهاش بيا. يا ودي تبع. الليلة كانت دوك الخضوره هنا والنبات هنا والزروقيه هنا والخضوره هنا. ونسيبتو لا خالك بالعيد راه يطير وشمتو. لا ما عرفناش. ها هو هذا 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 اللي هو ياكل فيها بوحده. واش كيقول؟ هي مخها بيضة بحال السكور. واش شفتك؟ وعلى سلامتك، على سلامتك. ورا الفلاحة، والفلاح مطرح في البحير والبساتين والبخاله ما يديروا فايده، ياك هما حيين وولادهم مغبونين. شتي الفلاح، الفلاح واخا يختار 40 مليون في الدلاح راه ما خصو العام الجاي ما يزرع، راه ما خصو ما يدير هذاك، ما بقاش يدير الدلاح، لان مسكين كيتاني في يد الله الكريم. واش بينات؟ لا خطيت عام الاول ما مسوقش، خطيت عام الاول ما بيع ما شاري ما زارعش. الخطية اللي ما علموا عليها الناس كاملة ربح. ماشي تخطا كتبيع وتشري في البهيم وخطيتي وتمشي تقول للناس واحد العجل دا لي 40000، راه ما يخلوهاش 40000، راه بيزو 40 اخرى. وفلان راه 4000 فرنك دار هذا. هاي والاخر على مضاوطو وراه. شوف شحال زادوا 40 اخرى. اللهم اسكت راه غيخلف الله كيدير السوق. اللهم لك الحمد. شتي ملي كتقول بخير تا الله تعالى كيسخر ليك، ماشي كتقول كيدير. واش نقول لك، هو الرزق الا بيجي عند الانسان والعلم لله. الا بيجي عند الانسان راه كيحول خطوة من العام للعام. وإلا صبرتي واخا ما مغديش كيدير فلان بخير واخا ما عندك ريال. وسيدي اللهم كيدير بخير الحمد لله. ربي كيقول لك شوف هذا العبد ديالي كيدير وانا عالم عليه وصابر الحكم ديالي. الرزق كيحول هاد الخطوة. هذا ديالك الاخر وكيدير وسيدي بخير وما نبغى طير لينا ولي يحمد سيدي وكيزيد. وهاد الساعة خطوة اخرى. اكيد راسي وسيدي اللهم لك الحمد، وإلى ربي كاع بيدينا حنا راه امانه وصافي. خطوة الاخرى الرزق، كاين اللي بقات ليه خطوة وجرى عليه الراس. كي داير فلان واحنا غايهون هاد الساعة الرزق كيدور. ولا ما صبرش كيكتبوا الله ثاني شي دات اخرى الا فيها الصبر. وراه لا من الكسيبه لا جبدنا على الناس تاع بكري، الناس تاع بكري جبدنا عليهم، الناس تاع بكري دازوا شي ناس كانت ثاني الصحة شوية بكري. ايه كان الراجل عاش 120 عام باقي كنعيشوها حنا دروك ما نعيشوهاش. قولي علاش؟ الراجل فينا دروكا غايوصل 40 عام يتشكرف، كي داير خير مشاكل والصداع. شحال عندك مسافة دابا؟ 45. والاخر دير سبسي وراه جبال بيتفورد هو الله يا وراه جار يا خويا والله الا جرب. واش هو الراجل تبارك الله عاش 120 عام وباقي سني بحال الجوهر، اعطيه كوكي يحل سردين يحلو 20 عام 80 عام وكوكي يديرها صح. وحنا انت كتشوف الراجل 40 عام دار فم، الا غاب يهضر يدير خير الله يفك، الا ما عطاش يلحو اراك فمك. علاش؟ بالنا واليوم راه حنا راه صعيب باش نضحكوا الناس، هادشي راه كنقدروه، هاد الكلام اللي كنقولوا راه حنا كنعرفوا واش كنقولوا، راه صعيب باش تضحك الناس، وراه صعيب باش تلعب البشر فوق عقله، وراه صعيب باش نضحكوا الناس ويعطوك وقت. راه هدية الله تعالى. اش كنسواو حنا؟ ما نسواو والو، ما نسواوش التراب اللي كيتحمر رجال الرجالة ما كنسواوش، ويعطوك وقت وبينسوا الهم وبينسوا المشاكل، مسكين بيرتاح. وراه كاين اللي كنعاود هو عقلو ما كاينش هنا، هذا كنعاود هو راه بلي من الليل يضحكونا شي يدير مرفقوك. اش قال؟ لا عطينا وقيت تنمشوا حنا ما غاديش نبقاو هنا ديما. ندوزو الساعة قالوا كان الكريمي هنا راكم الكاسيت ديالنا مع 8 النماري، لا مجاله ولا سيديات ولا، وحنا دابا مباشرة سيرين نعاود والحمد لله، اللهم لك الحمد. ها رمضان جا ان شاء الله يكون اليقين شوية، وماشي يحل الراديو كيلقى فيه في الليل. ها هو حل الراديو اش كيلقى فيه في الليل؟ غايدير الراديو هكا في الليل اش كيلقى؟ عباد الله قوموا لا تناموا هذا وقت الخير والصف. والله صايمين بس حنا واقفين دوك. انا هو الكشه قوموا لا تناموا. حل حل حلاش مشاكل فقيه، حلاش لقى فيه داولي غزال وداولي غزال وارقد ارقد. هذيك كتجي واعرة وديرها الركجه. كاين دروك ها رمضان، السيد رمضان جا والله يجعلو بالخير لا ام سيدنا محمد، والله يجعلو بأن في مطار زين على قد النفع، والله يجعلو بشي دريكه صالحه وبالخير ان شاء الله، وبين الخير ما يتقالاش بخير وعلى خير، والله يشد بيدهم كاملين امين والامين الحمد لله رب العالمين. واللي دار شي مؤمن ولا تقول انت الفلوس ما كايناش، الفلوس غابره الريال ما يدور، راه كتقولها في الدوار اخويا الريال ما كاين، وتقول شي انا بتباع او تشوف فلوس، تقول انا بتباع وتشوف يجيك داك اللي عنده اكم جليليبه، داك اللي كنتي حاقر انت يعمر لك هاتي ويشوي لك اللحم ويتلاقي لك كل يوم الا انت علينا حيت يجمع لك حب وتبن. لا ماشي بنت خالتك هي والوالدة بنات العمام وخالك انت قول لي. وانت يدير لك واحد الصبيع، واحد الصبيع ياك دويره وكراجات وكل شيء. انا المنازع زيدنا كوكا يشحفك. ولا مسكين، واللي بيعرف الجلابه اش كتسوى يسول اللي ما عندوش، واللي بيعرف اليد اش كتسوى يسول المعواق اللي ما عندوش اليد، واللي بيعرف العين اش كتسوى يسول البصير العمى، هو اللي يعرف حق العين. ما حنا اللي عنده العوينات الله يحفظهم راه ما شاد لهم سوق، ما شاد لهم سوق. ها ما مدياش. بغيت تعرف الماكلة اش كدير سول اللي بات البارح بلا عشا. بغيت تعرف الصحة اش كتسوى سول اللي مريض. والنية راه شوية الله يهدينا قلالت. عرفتي النية امتى مشات؟ مشات نهار كان الدري عنده 16 عام وكدية مول الحمام تاع العيالات. ما هكاك وما في راسها والو، وهي خدامه تغسل هو متايم واحد الميكا. اللي شافوا العيلة رقيه شوفوا الزبري قداش لينا. امو كتعرف تهضر، واللي عندها فم تشدو هذاك راه تاع العقل ما عنده. وجيبه هنا جبدنا عندنا القدام الاولين ما كملناش هضره. كان الراجل بكري يدير واحد الشكاره ديال المعزي، دوك الشكوير الاولين الا كيتسارى في السوق وبيخلص خضار كتيبس المعزي، داك الجلد كيبس يتفل لي يجر. ما دروك ها جيب وها جيب وها اللبس وها الحمد لله وبخير وعلى خير. ولابسوا واحد الهدون تاع واحد الهدون كان يقول لي الخيدوس، الا بيلبسوا في السوق كيعطب 8 الناس. واليوم انت كتشوف الصحة قليله، الراجل بي كريكو زامتو نهار كامل يدور بها الحجامة دوك الحلاق اشري هذا تبي الخرج الله يرحم والديك. جمعت اخوي شغل الحال. طاقش هذا. شوف باش تعرف الملك راه ملك الله تعالى. قال لك الدنيا في الدان، الدنيا راه في الدان ديال الله، والبشر هو الزرع فيها، والسيد عزرائيل فريد مطامرو في كل جهة، يعني الروادي. شحال ما هضروا كيقول لي عندي المال وهاد الدري الوالد مريض ليا وعندي المال ومريض ليا با، ما كاين دكاترة في المغرب غندير اوروبا والله بيموت واخا دير وخر الدنيا. قال ليه الله جيجي. شتينا قال لي الله تعالى خلط علينا ديه فين ما بيت. اي وديه كاع عند شي طبيب اختصاصي في طاليان في المعدة تا يفتح ليه ويخرج دير الصناطه هنا ويخرج عندك ريمور. اش غدير ليه؟ واه الهرام الهرام. واش المصاري يقراو تاعيا وما لقاو شي دواء ديال الموت؟ ما كاينش الدواء تاع الكبر، ما كاينش. زعما الكبر كاين شي دواء ما ليش، والموت ما عندها دواء، والهرم بجوج. راه هي كاينه قضية. دابا الانسان بعد كيوصل عند اليهود حاشا ديال الاسلام 120 عام كتجي واحد اللجنة خاصة فيهم ناس مجلس الشيوخ، فيهم دكاترة تاع علم النفس، كيجيو كيسولوا هذاك السيد اللي عنده 120 عام كيدو عنده شي معلومات بحال القطرات. شحال في عمرك؟ كذا وكذا 120 عام. وكاين معاهم اللي كيقيد، كان شي مرض يقول ليه الزكام الرواح باش كنتو كداووا بكري، كيدو عنده معلومات باش يديروا منه الدواء. كنا نديروا ليه بحال قلنا بالعربية حنا المرون. Oui. ايوا وبحال الانسان كان الهرس بكري تهرس الانسان قبل الدكاترة باش كنتو كتقصوا وكنا لقاو غير قفقف ابره. احنا لا دولة اسلامية كيكبر معنا الراجل ما تيحشم بنقتلوه. ما نقدروش. تيعود يقول باو خرجوني غنسخن الله ينعل لكم الوالد. يعودوا عيالات ولادو يدوزوا من حداه. تفوق الا جي اختك كون غير بايع لمن صحاب العظام تاع مراكش شكون اللي بيدي عندهم، وهو غيقفقف كنت جيبوا الماء ويذكر غالي ماتوا. والله يرحمك يا صويلح كلينا مع السلاقط الله ينعليهم التهيله يا ربي قبض الروح. ويعود يخرج برا ويدوز حداها. والله هادشي اللي كنقولو طال لك العمر ما خصك فيه. كامل هادشي اللي كنعاودو من الصباح غالوكات والهرميه. يعود حداك غير الماز وضرت عليه السلام. غيقول شي جديد وعليكم السلام. الكلاب يغوتوا وينبحوا صحاب دولة الجيران. وما الصويله غيقتل في ولادو هذاك وراها الكلاب. واش اللي يصلي في رمضان وحاضي الزليف بجنب هذاك عنده شي صلاة؟ يصلي وحاضي الزليف للزليف الدراري. وما ديالك هذاك مسخوط الوالد حتى هو البيضاء ديالك. هادي ما فيها والو. ما فيها والو. عمر ورد جاك يزيد. رشيد هكا رشيد هكا هكا رشيد هكا مصطفى. ايوا سيدي محمد غادي يدور الله الله واحد كويس ديال الماء الله يخليك. فوق القريعه ديال الماء فرق القريعه كيف درنا مع راسك حسين. بسم الله بسم الله. اش كنت في عبد احنا بيتنا. مبارك هذاك تلا باقيون رشيد الله هاك فيها الماء. كيفكم الرسم الصباح؟ رشيد الله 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 يحيى عايشين في الليل. روح جيبها. هني هني. لا الفراخ. شد يا سي ولادي. هذا نجمعوا ثاني كم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله يفعلنا خير. هذا راه اللي لقى شي مريض في الطريق فيه السكر ولا عنده العصب ولا عنده شي مرض فيه، خصك ما تخلعوش. راه الا كان شي واحد فيه السكر مسكين وعطية بان عنده السكر، خاصك تلقاه في الزنقة وتقول ليه شتي الا قلتي لي واحد الكلمة بحال ضربتي ليه برا اخترعتيها بوحدك السكر. اش كاين عنده السكر كنقول ليه واخا انت عرفتيه مسافر بالك على وجه الموت غادي تقول ليه لا لا والله لا بدا هادشي كيتحسن وبحال ما عندك السكر صح. عرفتي كيقول لي عرفتي سينا بخير كتبان ليا بخير زعما انت غادي تمشي للطبيب غيقول لك السكر بدا كيرتفع. ها انت والله ايامس شوية واليوم تزادتي كاع تحسنتي بخير وماشي تلقى واش هو المامون هذا؟ والله الله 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 انا زدتي 20 غرام اخرى وانت الا طولتي لي 4 اخرى الله يرحمك. درك الطبيب راه كيف دابا تموت ما كيفاش يقولها لي صافي ساليتي معاه. لا قول لي بخير. وإلا الانسان شتي شاد بهيمة في السوق كيبيعوا فيها ولا كذا ميك عليه ماشي تجي تفرقد. انا ما ديالوش راه مشى لك هادشي شغل البادية. وين تبارك الله عليهم هذا. لا دروك راه كاينه واحد النقطة كنبداو نقولوا شتي هذا عروبي وهذا راه من العروبية. شتي العروبية متى مشات؟ 75. هذا راه ولد عروبية والله الا ولد درك كابر في شي درك مع حبيبي. واني هاد النقطة نقولها لك العروبية مشات فيا فاش كانوا وكثرتوا عليا هاد الكاميرا باش انا نقلب بالتبن. ها وحده لهاد الشيء ها وحده لهاد الشيء. اش كديروا هذا؟ خدام ولا غتلاوت؟ وهاد الزوافريه الله يرضي عليهم كيعرفوا يكذبوا. لا لا اسمح لي الوليد المهم بنادم مارش. لا تقول لي مارش. واش تما كنا الحصاد؟ واش كاين شي كارته؟ هاو تجي جداها. هاد ماليش فرقه ما كيخرجوا والو. ويجي خوها اسمح لي نهار كان نهار هاد برا شكرا. وكان بكري واحد الزمان داز كانوا الناس كيتزوجوا بالفاتحة. الا قاتله عليه المراة قاتله عليه شي 350 ريال الرجال غيتهارك بحال اي باقي فيها الكريدي. اما سميتو دار ولد مع الاولاد والناس قللوا مساكن قللوا الاولاد قللوهم ما دارش بزاف ديال الاولاد. ها هو داير وليدات دير القياس تاعو 3 ولا 4 ولا باش جهد المعيشة ديالو. وانت ما عندك تاريال هو 22 عنده خدام تاع الارض وما داير فيه بلا ممنوع الصيد واضح كاع ضرب والله. ممنوع الصيد هنا في هاد الغابة. الحجر راه في التازي سيدي علال في الغابة لهيه خدام في مناطق اخرى غابه كثيرة. وراه الانسان اللي كيكونوا وليدات قلال الحمد لله كيكونوا ولاد قلال كيغلب عليهم لا في قرايه لا كلشي. يقريهم شي قرايه عالية عندك قوة الاولاد فين تغلب عليهم عندك ريال. جيب طاس تاع الماء هذاك بيكب على الضيف يغسل زلقو التسريح خوام قراش طيب. الراجل قاعد يرمش في عينيه وراه وباه يضحك وراه ولدي هذاك والله يستر، هذاك راه هو اللي كان يشبهني في رمضان. مزيان. واليوم احنا الحمد لله الحمد لله راه قلنا واحد الكلمة باش نضحكوا الناس، صعيب باش نضحكوا الناس ونلعبوا لهم فوق عقلهم ومجمين وعاطينا وقت. شو الايام كي ولات دابا؟ واش كان هذا ال portable في الزمن ديالنا ديال الاولين؟ ما كانش. ها هو ولا دابا التليفون تبارك الله، والعلم لله اش غادي يخرج مازال، اش بيجيبوا الاجيال. قال لك ما تخرج واحد ال télécommande دابا الا غا المراة فيها الصداع في الدار كتسكتها. كضرب bouton كدير المراة هكا. عمرك لا باقي تفيدك. اللهم لك الحمد، الحمد لله والحمد لله يا ربي اللي ردونا دابا الجابو، ردونا بالنماري كيرموكات. ما بقاش بوشعيب ولا محمد ولا الجيلاني بالنمره. تعرف بريك كاين بريك، هذاك 061 54 82 بحال البيجو. راه ولا البشر بالنمره دروك، ما بقاش بالسميه بالنمره. اعطيني نمرة صالح عندك جواب بيتي ولا واش ديال الرجال. هاد التليفون هذا راكم عارفين كل شيء، ماشي انا غادي ندسر ونقول هاد التليفون هذا ولا بارابور ولا طيارات ولا راه حنا كنا بنصوبوهم، واني ما ديناش داكشي، طلقنا من العلم وضامه والكارطه. الكارطه ما ديليش، لقاها التفريقه التالي وريك اش بيدك. انت يقول لك انت تما السلطة هنا الكابار كل شيء الخمسة. الا قلت لي لوضو لوضو اخويا ما عنديش معاه ودي. قال لك خويا الماء هنا وقول له رجع لك رسول بحال هذا. وهاد الكلمة اللي قلنا دابا، قلنا لك حنا ال portable حنا كنا غادي نصوبوه، حنا اللي كنا غادي نصوبوه. علاش؟ وقول سيدنا محمد هذا صلى الله عليه او الرسول صلى الله عليه اش قال لنا؟ اش قال لنا؟ نسينا ولا؟ قال لك جيبوا العلم من الصين، قال لك تعلموا العلم ولو في الصين. حنا خلينا العلم في الصين وجبناه تاي. شو هاد الكلمة الحمد لله. ما شتيش دابا القوري بعد كيخرج انتريد، القور مصاري كيخرج انتريد اش كيدير؟ بعد كيخرج انتريد كيمشي للملك اللي خلاو جدودو في البادية، في البادية هو عيا من الكهرباء وعيا من اش كيدير؟ كيشري موتور ديال الماء وكيدير فيرما والعتله ماشي، وكيدير مطيشه ويدير قرع، ماشي الهدف تاعو بيبيع، بيدير زعما رواج منظر خضوره والريحه ديال ديك الفاز سميتو. الا بيعيش 80 سنة كيعيش 120. حنا اللي كاين باق لا نتريد ضامه يتكمش ويدير اعطيه الكلمة هو ولد الوالد. ونوض سالا دير غا بشكلين حرك بها العضلات. واش ال permis كيتباع في الحانوت ولا؟ راه ال permis كيتباع في الحانوت، شتي ال permis كون كيتباع في الحانوت راه انا نصوب سوق رموك ما نعرف ليه ونشري permis. ارى ليا ماسطوط الشمع 10 حميره و permis تاع الكار. نسوق شي كار قلبو فهاد نخلي الناس راكده تم ونجي بحال. وإن الشيفور راه كيسولوا عليه اليوم، كيسولوا عليه. الشركة كتخرج كار، شركة مخرجه كار، نعطوه لفلان لا، نعطوه لكذا لا، قال لهم سقاو شدوا عند داعلي الكار تاع السوق وعطوه ال matériel جديد يشور به، يدير به تادله او سرد الصحراء جوج تحت الليل ما يبانش من واش ويباني و60 عام هو شيفور. ويني معلم خويا ما جا نسكم والسمر يقطع السروال حازم ونزلو التوقيت كرينيتش. وإلا بيهود من الكار يدير بحال هكا في وسط البياج وقد فرد الخيل ويدير هكا. واحد ربع ساعة هنا. والله ما تخليك هتشرب براد عند البنو. وراه ما عنده خاطر لما دخل الكار لبلاصتو لهيه. ويبارك طلع الكوسر ما يبان جوج تاع الليل كيبيضو بالشيرمو، كيبان ليه ضوبيض خرجي قدامه يرجع ورا هذاك، وذوك اللي راقدين قداش كيديروا كامور قراي. هو عاطي الطريق والجوج تاع الليل كتعرق ليه الرجيله والحسن يدير يبقى يفرني غا فيان. سيوصل الامانة لاهلها. وهز راجل قد الرموك ولا قلتها بشكليت غادي وتقيا. واو اش بيني وبين شي لوبيا. ويطير هاد المير جدا في خطوين. الله يا ربي الله. هو نوبه يشوف فيه في المريوه في الساوي. العلم تبارك الله عليه وخديم الرجال سيدها. هذا الرجال مصنتين كاملين مالهم، وراه حنا جبناهم مصنتين وعطينا وقت تنتفرقوا بسلام ان شاء الله. قولوا ان شاء الله. اللي يضر شي واحد، اللي يضر شي مسلم، الله يروح كل واحد بخير. حنا راه حرفتنا هذه ماشي غير اليوم، وهاد الناس جابونا وعرضوا علينا راه 28 عام. هاد الشيء يكون فيه لا ندري ما بقى ليا والو. شي منطقة في المغرب مخليها انا قسما بالله. دير التور للمغرب، ها الباسبور ديالنا. ما مشينا نلقاو الجواد ونلقاو الرجالة بحال هاد الناس، والراجل لا تسمح فيه، الراجل اقسم معاه بيضة. الراجل اقسي، كتلقى اقسي وتحقر وتقول انت شي واحد خينا قداش، كتلقى شي راجل داير بحال هكا، كتلقاه داير ديك الحتيب فيه هنا. او كتقول انت شي واحد خينا كيدير لبتي بنادم. لا لا شتي واخا تشوفو هكاك لا تحقروش، هذاك راه كتسنى فيه العمل الا ما كان تما شي dossier ما يتسنى. سايور الفن كاباب رويجل قاري عنده ضمير، وكاين اللي قداش وقراب. راه مولاي عبد الله شي معجه والبرد ويدي علاش ما قراش، هيدور كبر مني وما قراش قدي انا. على انا كون قريت انا بين ندير هاد القنبر. دروك الفلفله قداش، الفلفله قداش، الفلفله ديك الغليظة خليها راه غاده تسميه مرا ما حراش. كدير 8 في الطاجين هادي راه. والحقيقة راه هي ديك السودانية كتخلي 12 واحد بالغدا وغاص غاي ولا قدك قدك كل شيء تردو الله. لا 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 العافية الزرقاء ولكن الخهلة من حديد. أنا اليوم معايا كاينة هذيك شويتين تطحنهم. على شكون المراة كتزير في الولده؟ شكون المراة كتزير في الولده؟ واش ديال المدينة ولا ديال العروبية؟ ديال المدينة. ديال العروبية لا كتغدى راك تدول، ما تعذبك لا بيضة ما تضرب برا ما تلم والو، قاعدة تلقم تدول ديك دري. لا هذا ما خسرتها ريال هاتف. غتشوفوا الناس قاعدة الفوق. هذا الرجال مامو. هذا الاخر بركة بركة الوقت عيانا جوج. مسكينه مسكينه دوكا المراة ديال سميتها ديال المدينة لا غتحمل وتزير وبعيد دور تسمع دوسنا وراجل يدور في السطح شحال واحد كتبيه. انا لله وانا اليه راجعون. الله ونعم الوكيل. يا اله. شكون اللي منطق؟ والحمد لله، اللهم لك الحمد. قال لك الا مرت نعرف ربي وإلا صحيت نعمل زلة، مول العقل كيولي بكري قبل ما ندير الحملة. كاين دروك اللي يقول لك الشيخات غادي لجهنم. سيدي عاد الشيخات مقامهم بجهنم، شكون اللي قالها لك؟ كافيين الا كتافي لقيتها. ما كاين شي شيخه، ما كاين شي شيخه اللي شتا مع مول الكمانجه وما دايزه في الزمان. واش شكون اللي خرج شيخه راجلها؟ عمر كاسي تاع القران هذا مول الدار. اجيب المرشاوي ساندي الخربوشه. وتولي تنجرب خيزو متبعة في الكوزينة مع الموجنه وخيزو والموس. يقربون الجواز روانا البريدة يا امي مسيم صبرني واه يا وهادوك خيلي يا سيدي يا ولوليدي لا وليدكم وإلا ما قلتوش وليدكم يا هزي سروال تايبان وشامها زروانا. وكتلقاها صافي تعلمت. نهار تفرق انت وياها على بسط حاجة، على قلتها حاجة تفرق انت والمراة، تلقى راه معلمه راه مع شي كوا ما نجيبوك شي مدار. يا وين يا وين يا وين تولي انت قاش تقبك. وفين واحد تعلمتها بشويتي وعندك مني دوزت البيرمي. واجيب يا المراة الكاسيت ديال القران، يا واجيبها المراة الكاسيت ديال القران ودير براسك انت ما عرفتي والو، غاديش من كاسيت تجيب. وقول الله يرحم الوالدين. واجيب واحد الكويسيته واخا ما تعرفها نوريها لك في سبيل الله. سير عند مول الكاسيت وقول لي اعطيني واحد الكويسيته ديال ذاك الفقيه اللي كيقول للمراة اش كيتصرى الراجل ديالها، اش كيتصرى الراجل. وقول لي يا ربي الا ما خدني هادي راه ما عرفتش كيقول تنجي من برا، انت راك عارفها. مني تدخل وما تلقاش مراة كتبكي فما بالك القريمي تفن عليه. تبكي عاد تدخل هي تلقاني يا انا اش قال المرأة تطيح زوجها وتحط على مرجيها وانت تشطح المرأة الله يخليك العرض هنا طاح الرياضة. اللي صوب مع الكريمي وراه جابنا من عند الوليدات، راه خرجوا تاباسوا عليه الوليدات. فين هو ذاك الساس؟ هاو راه شاف اللي عطى الله وراه السخينه ساكن معاكم هنا في العين. والله يوصل على خير، والله يدود عبد الله. واللي قال بسم الله بشي بركة وراه حنا نستاهلوها. بسم الله. اتي وكيدخل مول العرس ما يعطي الطبلة تا كيوزن بنادم يدير بحال هكا. السلام عليكم بخير تكبر راسي العياش سي بلاد بخير عبد الله لاباس عمر جيب هذا سير عارف لمن عارف وناضي. وهذاك اللي كيشد الطبلة اش كيدير؟ كيشد السينيه. هادو الاولين هادوك راه اللي ولا يعمر كيشد السينيه وكيشلل البراد ويعمر. والساعة فاش كيعمر اش كيدير؟ كيطلق الهضرة، كيكونوا الناس ساكتين كيرخيهم الهضرة. اليوم في الليالي كيتلا شي فقير واقول غا اليوم 3 ايام في اكتوبر حي 3 ايام من مايو حي داز كاع الليالي صغيرة 4 ايام في عيشور. الهضرة انطلقت لا فريت لا يعطوه الطبلة يجبد عالم لا. قولوا لي شي مرغوص رقيق هذا العام. المرغوص اش بين نستافدوا فيه؟ اش من هضره غادي نزيدوا عليه؟ واش المرغوص الرقيق ولا اش؟ غير تسكت اريال الهضرة يلقوا على ما نبنوا. لان اليوم في الراديو راكم الرجالة عارفين كلشي. اليوم في دار الاذاعة في الراديو نهار السبت في 8 الصباح، نهار السبت في 8 تاع الصباح راكم كتسمعوا في دار الاذاعة. قالوا زمان مالهم دخلوا هادشي الراديو لقاو الكلام صحيح، واخا قالوا الناس تاع العروبية والباديه قلنا والناس الاولين واخا ما قارينش لقاو داك الكلام اللي قالوا هاد الناس كيدل على الفن. وراه كتسمعوا وهاد دخلوا هاد الكلام يدخلوا هاد الكلام. هاد الناس راه قاريين. اش قالوا؟ قالوا زمان كون سبع كوني قالوا زمان نعرف كسوتو ما يهمني علاه. قالوا زمان اللي لقز ما بين اللوتات لا بدي يهضر. قالوا زمان اللي لصق في الدرس ما تشبع. قالوا زمان صياد نعم يلقاها يلقاها. قالوا زمان اللي تجي مع العروس ما تجي مع امها. قالوا زمان العين تكبر زعما تفوت حاجبها. قالوا زمان الضرب برد عيفيق حماها. قالوا زمان اللي قال الحرابه اللي فايديه. قالوا زمان وحنا اش خرجنا؟ اش بين ندخلوا هاد الجيل؟ اش من كلمة غادي نخرجوا تبقى متوقعه؟ هذه تابعينا حنا، مازال حنا تبعنا هاد الناس قلنا الكلام كاين، وهذه تبعناش بين الناس. خلينا اليوم الا بيتعرف ما هاجنا في لوقي ناحية. كي تعرف الناحية اش نديرها في لوقي؟ شعلت زيرو ما شعلت. وسيدي فكرتي انا والعلم لله الماحيه تقلب بلا وقيت. عرفتي باش؟ الا شربتي ورحتي للدار سالم زيرو. اصبحتي خاصك رجلك الله يعمرها لك. وهذا هو السبب ديال الخير. ما عرفتو. تفضل الله يبارك فيك اشربتها محمد. هي الدنيا خيري. السلام عليكم. روح يا مرا تعرف شي حاجة وتبارك الله على البصر. هذيك اللي وفين هو هذا؟ رشيد رشيد ساكن بيا وشري بين الكار وقال لي فيما كنتي خدام بين جوان ضحكوا قال لي هما التعليم منين هو؟ كيدير الثلاثي؟ لا مع الناس مسكين. كيضحك راه شي كثير، كيضحك شي كثير. البيت فوق بقى ديك الساعات ديك الصرت لي بالفلوس. قال لك انت ولد لاباس ضد الطبوله. أول لك خالد كري.